السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسمو بسم الله. اليوم فطور عندي صديقتي وحبيبتي، بعثت لي قالت لي عندي فطور تاع رجال خمسة وراهم جايين من بلاد بعيده، تقدري ديريه لي؟ قلت لها هذه الحباب وهذه الاصحاب وهذه الاصدقاء، اليوم نهار اللي تلقيني وتعرفيني وتعيريني. بعثت لي، قلت لها لا، البصل والزيت و les épices اللي ما تبعثيهم ليش وبعثي لي كلش ويجيك. جاو على 10:30، على 11 ان شاء الله يفطروا ويروحوا لبلادهم. واليوم نحكوا على الصديق والحبيب. درت بديت شللت الدجاج ودرتو، جايبين les cuisses، شللت الدجاج ودرتو، وراني درت شوية شحم من عندي باه يجي البنه تاعو تاع الغنم. اليوم الفيديو تاعنا تاع الحباب والاصدقاء. اللي ما عندهاش، اللي عندها الحبيبة ولا الحبيب، يبان نهار الضيق الحبيب. تقولنا لميمة الله يرحمها، تقولنا الحبيب والصديق والجار يبان نهار الضيق. نهار الضيق تعرفي التعيار تاعو، العيار تاعو بالثقيل ولا من الخفيف. ومادام الحبيب وتشدي فيه الظن وهو فيه الظن وانت فيك الظن، هذاك الخي وهذيك الخت. شوفي، درت الحمص، درت بارد في بارد، درت الدجاج، درت البصل، طوماطيش الباطا، ودرت شوية هريسه، ودرت les épices، القرفه، الفلفل الكحل، وراس الحانوت. انا ندير la sauce تاع الطعام ندير لها راس الحانوت. كاين اللي ما يحبش يدير القرفه ويدير الفلفل الكحل، انا ندير لها راس الحانوت تجي بنينه. سيوها. الزيت ما درتش بزاف خاطر عليه الدجاج ما فيه الليدام. هاني نوريكم في البيدون، ما كانش فيه البيدون الزيت. معليش، كل حاجة تعمر بيد الله ان شاء الله. مهم ديروا الخير في بعضكم بعض والحنانه. درت شوية ملح. اليوم هضرتنا على الحبيب والصديق والحبيب. قلت لها شوفي، قلت لها اليوم الحبيب والصديق لازم تظن فيه، ما كاش الظن ما كانش الحبيب. درت كاس الماء باه نقليه، نغليها زين زين باه تدخلها ال goût تاعها. درتها فوق النار وخليتها تتقلى. ولا ما كاش الحبيب، انا الميمه الله يرحمها تقول لك الحبيب والصديق اكثر من الخو، اكثر من الوالدين. الوالدين عادوا بعاد، هاو الجار ولا الحبيب ولا الصديق اللي راه في كتافك، ونهار الكبير تلقاه اي تهضري له السر يدساك. راني مرقت مرقت ومرقت كامل باه تبقى ال bouillon ويبقى la sauce، تبقى كلش، ما نضلش نمرق. خليتها غير تقلت وطبخت طبخه، خاطر الدجاج ما فيهش الروح. باه ندير ال courgette، باه نديرها، باه ندير ضربه واحدة. الدجاج قي شوية طاب، مش بزاف بزاف، باه ما يمشيليش الدجاج، خاطر عليه الدجاج ما فيهش الروح. هاني درت ال courgette ودرت معاه حبه بطاطا باه ديرنا la sauce شوية بنينه. وراني نحكي لكم على الحبيب والصديق والظن اللي يكون في بعض وبعض. لا عندك الحبيب اللي فيه الظن تشدي فيه، خاطر عليه نهار الكبير تلقاه ونهار الكبير يلقاك. هذاك هو الحبيب وهذاك هي الفاميلة وهذاك هو النية. فهمتني؟ فهمتيني؟ الحبيبة نهار الكبير تلقاه في كتافك. والظن يا حبيباتي ويا خياتي، الظن تولي تبكي الظن، والحبيب اللي يكون معاك وهو يفارقك بالموت ولا بالحياة تبدي تبكي عليه وناقص عليك. ولا الحبيب اللي عاد غير نتاع سل وكل وقسل، ما عندك ما ديري بيه. شوفيه الظن تاعو هزيه ويهزك وشوفيه، لا عاد هكذا كاين المحبة تاعو ما عندها علاه، عندك ما ديري بيه. تعييك رغم اللي تقودي دايرة فيه الظن وهو مش داير فيه الظن، وتعييك تعيي تسقمي، ما عندك ما تسقمي، تبعدي خير. هذا الطعام انا الطعام المفتول اللي تاع الدار نشلوه ومن بعدها تشليل نعصروه ولا نصفوه، ومن بعدين نخلوه ينشف، ومن بعدها نبداو نفورو. بعثت لي، قلت لها cinq cinq ما تخافيش، فطورك يجيك واجد يا الحبيبة، يا الحبيبة ان شاء الله ادعونا برك. والمحبة يا حنونتي، قلت لها هكذا هذه هي المحبة، المحبة اللي تجيني على غفلة وتقولي لي يا حنونتي راني محتاجتك، وانا ثاني نروح لك على غفلة ونفرح كي تقولي لي راني كاينه راني هنا. ان شوفوا الحبيبات، هذو هما الحبيبات وهذو الاصدقاء. même في الرجال تلقي راجل ومراه معاه اصدقاء، اصدقاء محبته اصدقاء، تلقاه وتقول لك هذاك هو اللي ورالي وفهمني كي الخي. تلقاه يشوف ليها بالنظرة تاع الخت، وهي تنظر فيه كانه خو، هو صديقها برك، صديقها. شوفوا المحبة زينه، المحبة تاع الظن زينه، فهمتوني؟ كاينين حتى نتناسبوا، كاينه في العائلات تاعنا. وكانت الميمه الله يرحمها متحابه هي والجيران، كي كبرنا جبنا من عندهم، جبنا من عندهم كي هي بنت البن، جبناها من عندهم وراها عندنا. وهذه المحبة وهذه الاخوه. ولازم تكونوا المحبة تاعكم ماشي المحبة تاع ولازم تشوفوا، شوفوا يا خواتاتي يا بنات عمي، كاين محبة تاع الصلاح تجي لك تحوس على صلاحها، نهار اللي تحوس عليك تجي لك تحوس على صلاحها وتديك وتعمر بك المايده. جايينها ضياف تقول لك ارواحي قعدي معاه، تعمر المايده بيك. نهار تاع الصلاح تاع الصح اللي توري لك ولا تنصحك ولا ما تحوسش عليك، تحوس عليك على صلاح. حتى انت تقولي دايرة النية بصح تولي حيليه، تولي تقولي انا واش درت لها، انا واش درت لها، ولا انا واش درت له. اللي كان هو راجل يقول له انا وقفت معاه، انا ذيك، انا عطيت له، انا مديت له، انا ما مش خايف نساعدنا في رجال ثاني، ما في بناتنا صغار، في وليداتنا، في تحيري فيهم، تقولي هو لبس عليه معاه وشوفي كيف راهم يديروا له، والله هي مليحة معاهم وشوفي كيف راهم يديروا له. انا درت شوية زيت باه نحل ذاك الطعم، حليته كاع نشف وحليته ودرت له شوية تاع زيت باه يتحل، باه يتحل لي يا حنوتي، باه يتحل، باه يجي زين ويجي رطب ويجي الخياتي، باه يجي بنين ويجي. انا دائما نخدم هذه الخدمة نسمو بسم الله، دائما نسمو بسم الله وتوكلنا على الله. دائما تسمي بسم الله تطرح البركة. شوف بناتي، كاينين حبابات تعرفي شنو من كنا في الطفولة، اللي كنا في l'école، قعدت المحبة تاعهم حتى وليت عجوز، راني ملي راني كبيرة، راني وسط، والمحبة تاعهم راني مزلت في قلبي، حبيتهم بنيتي وحبوني هكذا كاين، وحبوني هما راهم كبار وانا راني كبيرة، بصح كاين اللي حبوني انا حبيتهم بنيتي وهما حبوني على جال الصلاح وعلى جال باه يدوني ويضيفوني على جال باه نعمر الميت. لقيت روحي ماني تاع هضره تاع السر، ما لقيت هضره، لقيت روحي خضرة فوق عشا. نهار الصلاح يحوسوا عليا، ونهار حاشا المقبولة عند ربي، حاشا. كاينين اصدقاء وكاينه حبيبه كيما الحبيبة هذه اللي راني ندير لها، تولي تنصح فيا نصيحة تاع الصح، كود ما عندهاش تقول تعطيني في كود ما قبل الفم والهضره، قبل الهضرة. راني عاودت ووجدت، ان شاء الله قوم تاكلوا بالصحة والهناء، وشهيتكم في الجنة. شوفوا راني ندم فيه طعام بيف فيه، واراني ندم فيه. قال لك الطعام همه لو كان الماء. شوف واني وجدته، اني نقاصب عليه باه نوجدو باه يروح وفطورهم على 11:30، يفطروا ويروحوا يشدوا الرحال تاعهم في طريقهم ويروحوا. ورانا نكملوا على المحبة. شوفوا احنا الاميمه الله يرحمها تقولي انا درت الحباب اكثر من خياتي، لقيتهم اكثر من خياتي الحبابات. قالت لي لقيتهم في كتافي نهار الكبير، لقيتهم ينصحوني، لقيتهم ما يديروا الحاجة كي تجيهم بنينه يبعثوها لي باه نذوقها معاهم، ولا عدت بعيدة يدسوها لي، ولا عدت من بلاد لبلاد نروح ليهم ويديروا لي نهارات نروح ليهم ضيفه. تحكي لي الاميمه على الحباب تاعها تاع بكري. صدقوني حتى وليت كأن نشوف فيلم قدامي زين كيما تاع بكري. وراني نديكوري في ديك الجفينه الصغيرة، وراني نغاول كيما قالوا اصحاب، راني بالزربه باه يروح الفطور. قالت لي هذا مولا بيتي، قالت لي تتلاقى معاهم، قالت لي غا في خدمة، قالت لي في خدمة تلاقى معاهم هما تاع كاميوات يمشوا بالكاميو من الصحراء قالت قالت لي تلاقى معاهم، قالت لي دير معاهم محبة. كاين محبتهم زينة، كاين اللي يحبوا المحبة بيشدوا الظن ويكونوا في كل بلاد عندهم حباب، وين تروحي ما تخافيش، وين تروحي تقولي عندي الحباب. وراني نديكوري في هذه الجفينه الصغيرة ويعجلها معروف على مولاتها، على مولا بيتها وليداتها ان شاء الله، ومعروف اللي خدمتها، وان شاء الله تكون صدقه جارية وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. وردوا بالكم المحبة، المحبة لازم ما ديروش غير نتوما الظن وتقعدوا نتوما تمشوا كي لازم تهزوا العبد الحبيب ولا صديق، تهزوه وتشوفوه. لا عتقه من عندكم نتوما ما تكملوش، ولا عت من عنده ومن عندك، ولو كان بهضره زينة. لا ما عندوش الله يحسن العون، يحسن العون اللي ما تقعديش تقولي يعطيني ولا ما تمدلي ولا، لازم قل المحبة تكون لو كان على هضره زينة، لو كان على كودمه زينة يمدها لك الحبيب ولا الحبيبة ولا الصديق ولا الصديقة ولا الجار للجار ولا الجار للجار. واليوم صدقوني ان شاء الله يا ربي تكون محبتنا كبيرة وقويه عند ربي ان شاء الله، ويحبنا ربي ان شاء الله، ويهنينا احنا وليداتنا ان شاء الله، ويكوننا ان شاء الله الحباب في كل بلاصة ان شاء الله، يكون الصديق في كل بلاصة، وان شاء الله يكون محبتنا قوية ان شاء الله من جهة رب العالمين. قولوا امين. بربي ان شاء الله، رب العرش العظيم ان شاء الله، بجاهه ان شاء الله. انا كملناها وما ياكلوا بالصحة والعافية ان شاء الله. سلام.